تعال تعال تعال، على كيفك خالي، على كيفك، على كيفك. وصلنا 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 وصلنا. وين خويا؟ وين وين؟ هذا مطعم مو مستشفى. ادري خويا ادري، هذا مو مطعم من صنعاء اليمن. اي هو. ما تدرون ليش؟ شنو؟ ما تدرون ميت من الجوع؟ نعم. هذا خالي خالي. اي وليش انت تشيله؟ مو انا اقول لك، انا شنو عزمته على العشاء بمطعمكم، صار له اسبوع ما ماكل، يستعد العزيمة، فخطيه الظاهر هبط عنده الضغط والسكر والباتري. تتفضلون بصاله العوائل؟ شنو جايب شاديه؟ جاي اقول له خالي مو خالتي. تعال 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 خالي، تعال خالي تعال، ارتاح ارتاح، على كيفك على كيفك على كيفك على كيفك. ايه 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 ايه، ارتاح ارتاح. الله حلوة قعدتك على الميز، خالي مشتغل مملحه قبل؟ خالي تريد هنا على الميز لو نقعد بالجلسه العربية؟ لا لا، على الميز. تفضلوا يا على الجلسة العربية. ايه أها. إيه. خالد شو القضية؟ شو القضية؟ راح تطلب غفه على التمن؟ ها خالي خالي، شو اسوي؟ انا ما اقدر اقعد بعد من الجوع. ما يخالف خالد ما يخالف، هسه راح اطلب لك مندي، ومنين؟ مندي صنعاء اليمن الاصلي، كله اصلي، حتى شيف جايبينه من اليمن نفسه اللي يطبخ هنا، والتمن جايهم من برا مخصوص، المندي صنعاء اليمن. خالي يعني احنا هسه اذا طلبنا اكل يجيبوا لنا من اليمن؟ اي خالي اي من اليمن، يوصلنا بخليجي 27. خالد شو القضية؟ جاي اقول لك كل شيء اصلي من اليمن، بس صنع هنا في مندي صنعاء اليمن، طبعا هاي غير فروعهم، الفرع الرئيسي بالنجف، وعندهم فروع بالحله وكربلاء والديوانيه، وراح يفتحون قريبا وين؟ بالسماوه والناصريه وبغداد، يعني وين ما تفر وجهك تلقى مندي صنعاء اليمن. اهلا وسهلا، شو تطلبون؟ انا بالنسبة لي اريد مندي لحم. خالد شنو؟ هنا اللحم غنم عراقي، اي ومن تاكل منه تظل تغني زيديني لحما زيديني. نزل لي ذبيحة. استقر يا الاسد استقر، عندي فكرة. نعم. خالد شنو عندهم بعد هنا؟ عندهم الدجاج، وهذا شنو؟ ذبح fresh يوم بيومه، فانا اقول انا انزل لحم وانت تنزل دجاج ونتبادل انا وياك. زين، من انطيك انا الدجاج انت ايش تعطيني؟ اعطيك block واخلص منك، غير لحم. خالي ما انا اخاف من اللحم يشلب بسنوني. اي ذن الطاحن قبل 7 سنين. راح تشوف اللحم شلون يذوب بالحلق، غير مندي اليمن الاصلي، وهذا الشيف اليمني هل اجى؟ السلام عليكم. How are you? Fine you? اهلا وسهلا بكم في مندي صنعاء اليمن. خالي ترجم لي. اترجم لك؟ جاي يقول انها ساعة السوداء يوم تركت المطبخ فاجيت اسلم عليك، هذا عربي عربي مثلي مثلك. ادوا الاكل يا شباب. اجى الاكل اجى. اقعد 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 اقعد، يا الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله بسم الله. شوف هذا عندك مندي لحم، وهذا كتف، وهذا حنير، وهذا دجاج، وهذا انا. الله خالي هو بس شكل الاكل يخبل. طبعا كان شكلك. يلا بسم الله. ها خالد شلون الاكل؟ طيب؟ ما بتهمك شو تقول؟ يلا اكل بالعافية بالعافية. اكل. يلا خالي. ها؟ يلا قوم خل نروح تاخرنا. خالي انا ما اروح. ها. انا راح ابقى منا الباكر بالغداء. إيه. لان اكلهم طيب. ثم انا اخاف انه انا من اروح ما ارجع. خالي اذا على الغداء اطلب دليفري، عندهم توصيل مجاني لاغلب مناطق البصرة، واذا تريد تجي ما يتيه الجزائر الطازج، تدخل بالفرع مال الطازج، مشويات ابو حسن تدخل بالفرع المقابلة. أوه. يا ولد بلا زحمة بطانيه الحجي، وشوف ياها عنده سفيفه يسحبني للبيت. هذا المشهد برعاية مندي صنعاء اليمن، الجزائر، فرع الطازج مقابل مشويات أبو حسن.